سؤال تاني calculer la force سؤال تاني calculer la force ionique totale de la solution. Total, la force ionique totale. La force ionique totale est égale à 1 demi la somme de CI fois la charge au carré. منطقية. est égal à 1 demi fois la somme de la concentration molaire fois la charge au carré. est égal à هاد او كاري كنديروها لحقاش مرات كتكون لا شارج موان، حنا ما بغيناهاش موان باش كنديرو او كاري باش داك الموان يمشي. دونك دركي غادي نوريكم كنديرو نحسبوا لا شارج. كنديرو نحسبوا لا شارج بحال NaCl كيعطينا Na بلس Cl موان. غنخدمو خصنا نخدموه في خطره. دونك لا فورس ايونيك توتال تيغال 1 دومي ونحولو واحد القوس la somme ديال les concentrations fois la charge. la concentration نتاع الاولى la concentration molaire حسبناها خرجتنا 0.119 fois la charge. هذه هادو هما لي شارج. نشوفوا شحال عندنا من شارج. نتاع NaCl عندنا لا شارج بوزيتيف ولا شارج نيجاتيف. يعني اول حاجه غادي تكون 0.119 في لا شارج بلس 1 لحقاش عندنا اي شارج وحده او كاري زائد 0.119 نفس لحقاش عندنا عاد رحنا في NaCl فوا 0.119 فوا موان او كاري. هادي ديال NaCl غادي نحسبوها بوحدها. ياك هادي ديال NaCl زائد لحقاش عندنا لا صوم زائد ديال KCl خرجت لنا 0.003. KCl قلنا عندنا خصنا نكتبوهم قلنا KCl 0.0 انا كتبتهم انا هنايا. KCl 0.003 في لا شارج الاولى عندنا لا شارج بوزيتيف ولا شارج نيجاتيف حتى هو في بلس 1 او كاري بلس 0.003 في موان 1 او كاري بلس صافي. هنايا بنفس الطريقه غادي نخدموا CaCl2 شحال عندنا 0. حتى هي 0.003 في عندنا جوج بلس زائد جوج او كاري وعندنا جوج موان. هنايا جوج
موان زائد 0.003 في موان جوج أو كاري بلوس نتاع MGSO4 0.001 0.001 في جوج عندنا جوج زائد زوج أو كاري زائد 0.001 عندنا جوج ناقص زائد في ناقص جوج أو كاري زائد KH2PO4 عندنا 3 تاع لي بارتيكول بلوس 2 موان 0.001 fois plus 1 au carré plus 0.001 fois plus 1 au carré plus 2 moins plus 0.001 fois 2 moins plus au carré moins 2 au carré. هذه الثانية صافي. غادي نكملوها هكا اي تيغال ان دومي هنايا حولناهم للميلي اوسمول باش خدمنا بهم، ولكن نقدروا نخدموا بهم بالاوسمول. حولنا لا كونسونطراسيون المول الميلي مول، ولكن هنايا حولنا لا كونسونطراسيون الميلي مول، ولكن نقدروا نخدموا بالمول باش ما بغينا. هنايا باش حولناهم الميلي مول باش نتفاداو هاد الاصفار بزاف وصافي. 119 في زائد Na بلس هاد نتاع Na بلس 119 في بلس 1 او كاري بلس بلس 119 في موان او كاري. هذه الاولى تاع KCl 3 حقاش حولناها للميليمول 3 في بلس 1 او كاري زائد 3 في موان 1 او كاري نتاع ACL2 3 بلس 2 او كاري حقاش عندنا ACL2 عندنا جوج بلس زائد 3 في جوج موان. راكم متبعين هنايا حنا في MGSO4 عندنا 1 مليمول في جوج في موان في موان بلس 2 او كاري زائد 1 في موان 2 او كاري. KH2PO4 عندنا 1 حتى هو 1 في بلس 2 يعني لحقاش عندنا هنا بلس و بلس جوج تاع لي بلس 2 زائد 1 في موان 2 او كاري. NaHCO3 عندنا 25 مليمول سور لتر 25 نا بلس وحده في بلس 1 او كاري زائد 25 في موان 1 او كاري. وعندنا لو غلوكوز اللي عنده 10 ولا شارج عنده 0 لا شارج 0. فاش حسبنا خرجت لنا بلي اي تيغال ان دومي. حسبنا هذه زائد هذه كاملين خرجت لنا كل وحده ديالها. خرجت لنا ان دومي في 326 وخرجت لنا اي توتال. الملاحظه الوحيده اللي خدمتو بالميليمول سور لتر الا حولتو كونسونطراسيون مولير الميليمول سور لتر هنايا غادي تخرج لا فورس ايونيك لا فورس ايونيك ميليمول سور لتر تخرج بالميلي. خدمتو بنفس اللي عطاونا بهاد الاصفار غادي تخرج بالمول. الا حولتو لا كونسونطراسيون غادي لا فورس ايونيك تخرج بهذاك اللي خدمتو به. قال لك calculer la concentration équivalente de la solution, comparer la concentration équivalente des anions et celle des cations et déduire une conclusion. La concentration
la concentration déjà درناها équivalente égale à C équivalente égale à C fois Z. C équivalente égale à C fois Z, le nombre de charges. نخدمو نتاع كل وحدة. C équivalente قلنا C fois le nombre نخدمو نتاع C équivalente تاع NaCl égale à C équivalente concentration concentration molaire 119 fois le nombre de charges, voilà 2. Le nombre de charges. Le nombre de charges تجمعوه البليس والموان في خطرة، ماشي ديرو بليس بوحدها وموان بوحدها. هادي كيف لا فورس ايونيك اللي كتديرهم تيغالا 0,238 ملي équivalent sur litre. حنا خرجنا بالملي équivalent sur litre. بنفس الطريقة نخدمو نتاع KCl C fois le nombre de charges نتاع KCl، وبنفس الطريقة نبقاو نخرجوهم. هنايا خرجناهم بالميلي ايكيفالون باش نتهناو من هاد الأصفار. قالك comparer la concentration équivalente des anions et celle des cations. Les anions هما les ions chargés négativement. Les cations هما les ions chargés positivement. انا باش كنعقل عليها كنشد هاد انيون كنشوف فيها جوج نتاع لي ان، كاتيون فيها ان وحده، انيون فيها جوج ان يعني نيجاتيف ها هي ان نيجاتيف. كاتيون فيها ان وحده يعني بوزيتيف لحقاش هنايا نيجاتيف كتبدا بان وانيون فيها جوج تاع الان. المهم باش اننا نخدمو نحسبو لا كونسونطراسيون ايكيفالون تاع لي زانيون ولا كونسونطراسيون ايكيفالون تاع لي كاتيون. نشوفو بحال NaCl مثلا، نشوفو شحال عندنا فيها انيون وشحال عندنا فيها كاتيون. انيون قلنا نيجاتيف وكاتيون بوزيتيف، وهادي نضربو لا كونسونطراسيون سي ايكيفالون تاع لي زانيون تيغالا في NaCl يا NaCl. عندنا لا كونسونطراسيون فوا لا شارج نتاع انيون فوا لا شارج بوزيتيف. المهم سي ايكيفالون تاع انيون تيغالا 119 مليمول. هنا راه مول علاش عندنا 0.19 فوا لا شارج ديال الانيون قلنا نيجاتيف عندها انشاء وحده. كاين شارج وحده نتاع انيون فوا واحد سي ايكيفالون تيغالا 119 ميلي ايكيفالون لحقاش خدمنا بالميلي مول في الكونسونطراسيون مولير سور لتر. هادي هي نتاع سي ايكيفالون تاع لي زانيون تاع Na+. وبنفس الطريقه نتاع لي كاتيون عندنا اي كاتيون واحد 119. هنا عندنا كونسونطراسيون هي 3 مليمول. عندنا لي كاتيون وحده ولي زانيون وحده، غتخرج لنا 3 هنا 3. عندنا لي كاتيون زوج يعني 3 بزوج 6، ولي زانيون زوج يعني 3 بزوج هي 6. وبنفس الطريقه نديرو كاملين. هذا هو ليكزرسيس 2. ليكزرسيس دونك نديرو ليكزرسيس 3. قالك ليكزرسيس 3 calculer la pression osmotique d'une solution de NaCl à 9 grammes sur litre. La pression osmotique, rappelle, la pression osmotique est égale à R fois T fois osmolarité. R هي la constante des gaz parfaits، T هي la température خصها بالكلفان، و l'osmolarité راحنا عارفينها. عندنا R، هاد R و T دايما كيعطيوها لنا
والأوسمولاريتي خصنا نحسبوها. الأوسمولاريتي عندنا NaCl احنا نعرفو لها concentration molaire fois le nombre de particules fois le coefficient de dissociation. Le coefficient de dissociation عطينا هنا و نخرجوا la concentration N sur V. ما عندناش M، غادي تخرج القاعدة الأخرى M sur V. M عطينا 9 غرام، NaCl لا ماس مولير ديال NaCl عطينا لنا 58 فوا لو نومبر فوا V عطينا 1 لتر. خرجت لنا لا كونسونطراسيون خرجت لنا 155 ملي مول sur litre égale à 0,155 مول sur litre. خرجنا la concentration. Donc l'osmolarité est égale à concentration اللي هي إلا خدمنا بالمول غادي تخرج لنا اوسمول sur litre. في التالي إلا خدمنا بالميلي مول غادي تخرج لنا ميلي اوسمول. حنا نخدمو بالميلي مول 155 في le nombre de particules. قلنا بلا réaction de dissociation NaCl تعطينا Na plus Cl-, 2 particules fois 2 fois le coefficient de dissociation 0,93. Donc l'osmolarité خرجت لنا 288.3 ملي osmol sur litre. Donc la pression osmotique égale la pression osmotique. Le osmotique خص ضروري la concentration osmotique. La pression osmotique égale R 8.314 fois T عطيناها لنا بدغري سلسيوس، خصنا نديروها بالكالفان زائد 273 فوا 288.3 اللي خرجت لنا 703.81 باسكال. خرجتنا باسكال. هي من الأحسن نخدمو بالمول من الأول ونتهنا باش ما نتلفوش. قالك lorsque des plantes sont arrosées par cette solution, on s'aperçoit que leur croissance est ralentie. Pouvez-vous expliquer la raison de ce ralentissement de la croissance? Ça fait قالك la pression osmotique est liée à l'osmolarité. La pression osmotique مرتبطة هي ديجا عندنا لا بريسيون اوسموتيك مرتبطة بالأوسمولاريتي. هادي كونستانت دائما كتساوي نفسها. هادي تقريبا كتكون دائما 20-25. المهم نحسبوها كونستانت. دونك لا بريسيون اوسموتيك مرتبطة بالأوسمولاريتي. Elle provoque un mouvement d'eau vers le compartiment à osmolarité élevée. كتبروفوكي واحد الموفمون ديال لو اللي هو l'osmose vers le compartiment. Dans le cas de l'arrosage de la plante, par une solution riche en NaCl, l'osmolarité du sol, l'osmolarité du sol donc augmente et limite la montée de l'eau dans la plante. l'osmolarité كتكبر و كتليميتي لا مونتي داك الارتفاع ديال الماء في لا بلانت. et la plante souffre de la sécheresse malgré la présence de l'eau. donc ديك لا بلانت كتولي كتعاني من لا sécheresse، من الجفاف، واخا عندنا لا بريزونس ديال لو، واخا كاين لو، و دونك لا كرواسونس اي ليميتي. صافي هنا نكمل الفيديو الاول ان شاء الله حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. بسلامه.